غسان ديما ساكت، ما يقلقش، يمشي يصطاد خاطر بوه مغروم بالصيد متاع البحر. هو زاد يمشي مع بوه ويمشي وحده، ساعات يلعب الكورة، قرا في بنزرت وبعد قرا في تبرقة، عمل شوفروا BTS شوفروا. كانوا صحاب برشا هو وخواته، رغم اللي ما يتكلمش برشا، ما صحاب برشا هو وخواته. يحب يعمل مستقبل ويحب يعمل دار، يحب يستقر. ما لقاش خدمة، مشى يعمل بيرمي دو بلاس متاع التاكسي، عمل البيرمي الكار وبعد عمل بيرمي دو بلاس. لا لقى في شركة النقل، لا لقى في حتى بلاصة، ولا عمل بيرمي دو بلاس ولا يخدم صانع في تاكسي. هو يخدم صانع، ياخذ الربع باي في بنزرت، ياخذ الربع باي، يعني يصور 60,000 ياخذ 15,000، صور 40,000 ياخذ 10,000. ديجا مصروفه هو 10,000، أنا ما يعطينيش، مخليت له مصروفه هو، دخانه قهوته ما لازمه، ساعات أنا نزيد نعطيه، المهم يقعد رايض. قدم الفيزا مرتين ما حبوش يعطيوه، حب يمشي حدا خوه، عنده خوه في فرنسا. الشباب الكل يقرا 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 في الحيوت وفي تحت الحيوت وفي القهاوي ولا في الحبوسات، وين تلقاه الشباب؟ ماهوش ولد، وكان جا ولد طبيب ولا في الحاكم ولا في الحزب ولا، راهو الفيزا تجي حتى للدار، وراهو يخرج وقت اللي يحب ويدخل وقت اللي يحب للخارج. اما ولادنا لا، ولادنا شباب يموتوا. ما كنتش نتصور نهار باش يجي نهار وباش يحرق. انا ما نعرفش لتو منين جاب الفلوس، ما نعرفش، انا ما عطيتوش فلوس وما نعطيهش، خاطر نعرف الحرقه اللي داخل البحر مفقود واللي خارج منه مولود. نعرف اللي عن تاع البحر، نعرف، ما نعرفش كيفاش ولدي يحرق، ما نعرفش، لا يجازي اللي كان سبب. نهار فقت بيه نهار كل يتبع في الميتيو، يا اخي قلت شبيك ما تتفرج كان في هذاك؟ قال لي ليه نحب نشوف البحر باش نمشي نصطاد. نسخايد هذاك هي الحكايه، وهو يراقب في الرصد الجوي باش يحرق. من نهار انا نخدم وروحت من الخدمه وعزيزته قاعده يرحمها في البركون فميكا. كي روحت قلت لها جا غسان، قالت لي راهو جا وهز سكادو في ظهره ومشى. قالت لي اعملي باي باي ومشى. قلت لازم ماشي يصطاد ولا الله اعلم، ولا ماشي يلعب الكوره ولا ما نعرفش. جات 8:30 9، قلت لولدي الصغير اخي خوك غسان وينه؟ قال لي ما نعرفش، هو في باله اما ما قالوليش. جات 12 متاع الليل، 12:30 كلهم رقدوا وانا قعدت ندور نعمل في التليفون وهو تليفونه مسكر. هذه ساعة قيمت واحد من اخواته، قلت له اخي خوك شبيه ما جاش؟ قال لي هو طفله باش تخاف عليه؟ تخافش عليه تو يجي. طلع الصباح يا اخي خوك وين؟ قال لي هاني طلبته هو مع صاحبه. وقتها تهنيت انا مشيت للخدمه، روحت في نصف النهار جاشي غسان، قالت لي ما العزوزه ما جاش. زدت رجعت للخدمه نخدمو دوبل سيونس. كي جيت في 6 باش سمعت اللي هو، انا جيت في 6 غير ربع ولعب نلقى الحظبه قدام الدار. نسخايدو عمل عركه ولا شنو؟ مش فما. قالت لي وصلوا ولاد اخرين ماتوا، ولاد اخرين. قالت لي وصلوا؟ قلت شكون اللي وصلوا؟ وين وصلوا؟
قالت لي ما في بالكش انت؟ قلت لها في بالي بحد شيء. قالت لي مرو حرقوا مع حرق غسان مع ولادنا. وليت نخبط. وقتاش؟ قالت لي البارح. انا ولدي ما نسيتوش، ما نجمش ننساه. راجل 32 سنه مشى، راجل عام 82 تو عمره قداش 35، مشى عمره 28 29 سنه. خوه اللي اصغر منه هو معرس، يعني مربي كيفاش تعدى هذاك العرس، يعني مكان ربي. انا ماذا بيا الدار ما نقعدش فيها، ماذا بيا ديما هاج، على الاقل ما نتفكرش، قد ما نقعد في الدار قد ما ناري تشعل. حتى خواتو حاسين برشا على خوهم. نحاولوا توا ماكسيموم باش نلقاو نجيبوا حتى خبر رموه حي ولا ميت وكا، هذا اللي حاجنا بيه احنا توا، حتى كانوا ميت وما يجيبوه لنا ميت باش ترتاحوا مع الناس الكل، خاطر توا مازلنا مش مرتاحين جمله. بون توا واحد بدا يبرد شويه، مي البريود الاولانية طول العام الاولاني يعني الناس كل، انا خسرت خدمتي خسرت كل شيء، نمشي ونجي ونلوج من بلاصه لبلاصه، ربي يعلم بالحوال فهمت. تعبت حتى نفسانيا، دخلت حتى للسبيطار يعني كوز توسا. الحمد لله توا بون هذه كان فما حاجه كتبها ربي، هذيك قضاء الله، مي فيلزم زاد الدوله تجري ومن غادي زاد يجري وما مش قاعدين يعملوا في حد شيء. شبين الاجنبي يجي يدخل لنا بياس دي دونديتي وسيلفو بلاش، واحنا نعملوا دوموند الفيزا ونخلصوا الفلوس وبعد ما فماش فيزا. علاش؟ ولادهم خير من ولادنا؟ بالكش خير من الولاد. هاو كي يجيو هما لهنا لو كان يفقدوا واحد تو العالم كامل يتحرك، العالم كامل يتحرك، واحنا ولادنا شبيهم.